السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جيت اليوم نشارك معكم واحد القصيعه ديال بورماش، واخا راني فايته مشاركاها معكم. واليوم قلت علاش لا ما نوليش نعاود معكم هاد القصيعه. نتمنى تنال الرضا ديالكم وتعجبكم وتجربوها. ندوزو المقادير على بركه الله. هي درت 3 د الريوس نتاع الثومه، هما تنحكم في الطنجير، وجوج ضامات نتاع زعفران. هيا حكيت الثومه. دابا ندير راس الحانوت، هما درت 2 معلقات كبار ديال راس الحانوت، و2 معالق كبار ديال سكينجبير، وهنا ندير معلقه ديال الابزار. هذا راه القياس ديال 4 الفرارج، العطريه ديال 4 الفرارج. نشرملهم ونبيتهم مشرملين باش يجيو بنان. هذا الخرقوم 2 معالق، وهيا ندير شويه ديال السمن، راه تما المعلقه اللي درت ديال السمن، معلقه كبيره. وهنا انا الدجاج مملحه مزيان، راه زدتيه شويه حتى يغلى، وعاد نشوف قياسي ديال الملح. درت الماء نخلط هذيك العطريه، ودابا نبدا ندخل هذيك العطريه مزيان مع الفخاط. هو شحال من ماء الا لقيتو الوقت وبيتوه راه يجي حسن، واللي ما لقاش الوقت ما عنده ما يدير. ياك عيشه؟ تبارك الله على عيشه الشلحه. الله يخليك يا رزق. صافي وتربطلو هكا الرجلين، وباش ما يتحلناش الطياب غادي تعقدلو رجليه بالميكا وتحطو. وهنا راه السدر راه متقبه هي مزيان بقطاب الشوا باش تدخلو هذيك العطريه. ها هو شتي الطريقه كيفاش تدخلو، تتقبو كامل بالفرشيطه باش تدخلو العطريه. ها هما من بعد ما شرملناهم هما درتهم في هذا البانيو، وندخلهم للثلاجه، نديرهم في السلوفان من الفوق وندخلهم للثلاجه حتى الصباح ان شاء الله، وعاد نصبهم. هذا من بعد ما بايت راقد، هيا درنا بانيو ديال نتاع البصله مشلضه، تا ماشي 2 كيلو اللي درتي ديال البصله. هيا دابا درت معلقه ديال راس الحانوت، ومعلقه ديال الابزار، وانا درت 2 معالق د الابزار، و2 معالق كبار ديال سكينجبير، و2 معالق كبار ديال الخرقوم. وغادي ندير 2 ضامات نتاع زعفران. الملحه ما غاديش نديروها حتى يغلى الدجاج، لحقاش راه عطيناه الملحه والحامض في الترقاد، ودرنا شويه فاش درنا له العطريه بالليل. دابا ما نزيدوش الملحه حتى نشوفوا المرقه شنو.
وهنايا كون اصحابي نيت نصوروا انا ما صورتش، درت راس نتاع الثومه نقاتو ورماتو من الفوق. دابا نديروها تشحر. ها هو دابا هو تيتقلى. ها هو منين بدا تيتقلى انا بديت نزيدوا له الماء، نديروا القياس د المرقه اللي غادي تكفينا. ها هو الدجاج من بعد ما حيدته غطيته باش يبقى سخون صافي، ونمشيو نضيفوا هذوك الاضافات المرقه ديالنا. ها هي من بعد ما حيدت الدجاج من المرقه، دابا درنا المزاود الحمر رميناهم، ورميت 2 ريوس نتاع الثومه. الثومه على حسب القياس اللي بغيتو، 2 ريوس 3 4. وهنا درت 8 كيلو ديال مطيشه مطحونه وصفيتها من الجلوف ديالها وزدتها المرقه باش تخترها. وهنا درت الحلبه مع الماء نخليوها تسلق واحد شويه باش تحيد هذيك المروره ديالها، ونصفيها من هذاك الماء اللي تسلقات فيه، وعاد نهز مريقه ونولي نطيبها فيها باش تدخل هذيك البناد العطريه. ها هي انا درت الكبده وراس نتاع الثومه حكيتو دايرهم في الهاشوار. دابا غادي نزيد عليهم المعدنوس. المعدنوس راه قردتو بالموس ودوزتلو هذيك القراده باليد، وعاد درت كلشي في الهاشوار. المعدنوس على حسب الكميه اللي بغيتو. ها هي زدنا شويه ديال الملحه، ما تقووش الملحه باش ما تجيكمش يجيكم الكاشير مالح. ها هو وضفنا معلقه ديال الابزار، ونضيفو معلقه صغيره ديال سكينجبير، ونديرو راس الحانوت. هي معلقه صغيره، دارت 2 راه عامري مزيان. هاد الثالثه 3 د المعالق كبارين بومبي. هنا هي نبداو نضيفو البيض. انا درت 2 بيضات هما الاولى ونطحنهم، وعاد نولي عاوتاني نضيف شنو خصني. غنبقى على هذا الشكل حتى نشوف شحال ندخل من البيضه. ها هو من بعد ما خلطته دابا نبقى نديرو في الميكات ونعقدهم باش نديروهم في المرقه يطيبوا. ها هما من بعد ما درتهم في الميكات عقدت عليهم بالميكا وتتخليها مرخوفه باش هذاك البيض فاش يتنفخ لنا راه باقي لنا يتنفخوا، ما يطرقوش ما تهرسناش في وسط الميكا باش تبقى بحال شكل الكاشيره. دابا نهزوهم ونديروهم في المرقه. صافي ونخليهم يطيبوا. وقبل ما نديروهم هنا راه هذيك المزاود والثومه اللي كنا درنا في وسط الطنجره غير دخلهم طيب حيدناهم، ما نخليوهمش حتى يهراو لنا. دابا نخليوهم هكا على جنب حتى نزينوا بهم في القصعه ديالنا. هما من بعد ما وجدت لنا المريقه الملوي خلاص، راه كنت ما شاركتوش معكم، راه تبارك الله كلشي تيعرف يخبز الملوي. دابا راني تنزينو وراني سقيتو. صحابي تنصور لقيت التليفون ما تيصورليش، نكمل التزيين ونشارك معكم الطبق النهائي. ها هو الطبق النهائي. كنتمنى ينال الرضا ديالكم ويعجبكم وبالصحه والراحه. الى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله.